السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقد عدت إليكم من جديد. ما بك تمشي يمينا وشمالا؟ يا سترية توصلني طلبية، المفروض توصلني مجموعة ألعاب ميجا مان، والجمهور المتى يطالبني عشان أرجعها. بالحديث عن ذلك، فعلا رجل 20 سمكة قد تأخر. يا ريال، هذا رجل 20 سمكة؟ انت تشوف شكله يا ريال تقول راس خيشة العيش. وصلتك الطلبية يا ويه العبقور؟ على بالك ما اسمع؟ انت وهالراوي تقول ناطق مترجم جوجل؟ احفظ لسانك يا ذو 20 سمكة، وسلم البضاعة واغرب عن وجهي. هدوا شوية، المهم خل شوف الطلبية. شوي. يا سلام، متى ترياهم؟ انت يا ابي النسخ اليابانية؟ ما قلت لك هات النسخ الامريكية؟ حبيبي، النسخ الامريكية غاليات ونادرات، مش حالك النسخ اليابانية لانها ارخص. وانا اقول لك استلم. كولكشن في كارتج واحد. يلا زين، هذا بعد يوفر المساحة. زين، احتمال كم غاضي يوصل اليوم، بشوفك بعدين. اوكي، ترى بتكون جلسة طويلة وماراثون طويل، فانصحكم انكم تجيبون بوب كورن وتجلسون على ريكة عودة وتريحون، نستمتع ان شاء الله. ميدوسا؟ حتى في الخط الزمني هذا في ميدوسا؟ شو اسوي؟ شو الزبط هذا؟ لحظة. على فكرة بيكون اسمي هالبدلة نوستالجيك مان. المهم ابدأ بالنبذة الحين. حسنا. ميجا مان، هذه الشخصية العريقة في عالم صناعة ألعاب الفيديو، والذي كان شخصية أيقونية لدى شركة كابكوم. هذه السلسلة الفريدة من نوعها، والتي أحدثت ضجة ونجاحا منقطع النظير نظرا للأسلوب الفريد الذي قدمه في عالم الألعاب. هذه شخصية تم ابتكارها من قبل المصمم الشهير كينجي أنوفوني، وكان الظهور الأول للشخصية في سنة 1987 على جهاز الإنياس أو الفاميكوم كما يعرف في اليابان. الجدير بالذكر أن اسم الشخصيات بالياباني هو روكمان، والفكرة من هذه المسميات هو إدخال المصطلحات الموسيقية مثل روك ورول وبيس كمسميات رئيسية للشخصيات. لكن كابكوم أيقنت أن اسم روكمان غير ملائم في أمريكا، مما جعلهم يقومون بتغييره إلى ميجا مان.
قصة السلسلة بشكل عام تدور حول ميجا مان، الروبوت الصغير على شكل المحارب ضد الشر باستخدام بدفاعه اليدوي الخاص المسمى بميجا باستر. تم تصميم هذا الروبوت من قبل الدكتور توماس لايت، وكان لايت يعامله مثل ابنه، وكان اسم ميجا مان آنذاك هو روك. كان روك مجرد فتى عادي يخدم البشرية بإخلاص، لكن لظروف ما أصبح محاربا ضد الأشرار، وأصبح لقبه ميجا مان أو روك مان كما في المسمى الياباني. كما أن شخصيتي رول وبروتو مان يعتبران أشقاء لميجا مان، وبروتو هو أكبرهم وأصغرهم هو ميجا مان، بالرغم أن جميعهم مجرد روبوتات بالأصل. والبعض منكم قد لا يعرف هذه المعلومة الصادمة. على كل حال، هدف ميجا مان محاربة دكتور وايلي وإيقاف مخططاته في السيطرة على العالم بشكل مستمر، كما يفعل سونيك ضد دكتور إيجمان بالضبط. ومن المعروف أن دكتور وايلي كان صديقا حميما لدكتور توماس لايت. الجدير بالذكر أسماء شخصيات توماس لايت وألبرت وايلي مقتبسان من العالمان توماس إديسون مخترع المصباح الكهربائي، وألبرت أينشتاين عالم الفيزياء الشهير. كان ألبرت وايلي يساعد توماس لايت في صنع روبوتات وتقنيات تخدم البشرية بأكملها، لكنه انقلب عليه بسبب الغيرة، وانقلب أيضا على العالم وقرر السيطرة عليه. المؤسف بالأمر أنه قام بتعديل الروبوتات التي كانت من المفترض أن تكون في خدمة البشرية وجعلها بالمقابل في ضد البشرية. لكن ميجا مان كالعادة يقف في طريقه بمساعدة دكتور لايت. في الحقيقة دكتور لايت هو من قام بصنع ميجا مان إكس، ولكن هذا خارج إطار موضوعنا. ما نريد أن نرمي إليه أن قصة السلسلة عميقة وشيقة إذا حاولتم الدخول إليها بالتفصيل، ولكن للأسف أغلبية اللاعبين لا يهتمون لها باستثناء العشاق. على كل حال، سنقوم في هذه الحلقة بمراجعة السلسلة بشكل كامل، وسيقوم نوستالجيك شادو بأداء ماراثون لهذه السلسلة. سنقوم طبعا بمراجعة الألعاب الرئيسية المرقمة فقط دون التطرق للألعاب الفرعية، وسوف نعطيكم آراءنا الشخصية بهذه السلسلة الرائعة والعريقة، وأتمنى أن تسير الأمور على خير قدر المستطاع، لأنني أتوقع أنني سأتداخل في المراجعات كما حدث في حلقة ثلاثية ثنائي التنين. خلي ساكت بس، خلي ساكت. ميجا مان، الظهور الأول لميجا مان كان بهاللعبة، وهاللعبة نزلت في سنة 1987 حصينا على جهاز النيس، ومع مرور السنين نزلت على وايد أجهزة، وهالكلام ينطبق على الأجزاء اللي نزلوا بعدين. عموما نوع اللعبة هو رماية مع القفز على المنصات، بمعنى شوتر بلاتفورم. طبعا نحن متعودين على شوتر نفس كونترا، لكن هاللعبة بأسلوب جدا فريد ومميز، وهي ما تركز بس على الرماية وإنما حتى على القفز على المنصات. من الأفكار الأوريجينال اللي حطت بها اللعبة وأبهرت اللاعبين هو أنك تختار رئيس من ضمن هالرؤساء، يعني معطين حرية حق اللاعب أنه يختار من وين يبدأ، يعني مش لعبة خطية مثل الألعاب الشهيرة المعروفة. أنا في البداية حسبت أنك تختار شخصية من الشخصيات عشان تلعب فيها، ألين ما عرفت أنك أنت تختار رؤساء أصلا. بالنسبة للجيم بلاي فهو جدا بسيط، زر القفز وزر إطلاق النار عن طريق المدفع الذراعي واللي اسمه ميجا باستر. الجرافيكس جيد والحركة والانيميشن ناعمين، بس ما في خلفيات وايدة بالمراحل. الساوند تراك ممتاز جدا وأيقوني. بيئة اللعبة بشكل عام في عالم التكنولوجيا والتطور، وفي بيئة آلية بحتة، ما عدا بعض المراحل اللي فيها بيئة طبيعية بشكل بسيط، والأعداء حتى مجرد آليين وروبوتات مصنوعة. في أغراض تحصلها مثل إعدادات الطاقة والقطع اللي تزود سكورك والذخيرة حق الأسلحة الفرعية.
اللي بتكلم عنهم بعد شوي. طبعا في آخر مرحلة راح تواجه الرئيس ولازم تغلب أول رئيس باستراتيجية. والحلو والمبتكر أنك يوم تغلب رئيس معين تاخذ قدرته الخاصة وتستخدمهم ضد الأعداء كأسلحة فرعية. يعني كأنك ياس تلعب في رئيس بشكل خفيف وبشكل غير مباشر. ومش بس هذا، ورساء عندهم نقاط ضعف مع سلاح معين من الأسلحة اللي تحصلهم، والقرار راجع لك إذا تبي تفوز باستراتيجية أو باكتشاف نقاط الضعف. بعد ما تغلب كل الرؤساء راح تدخل المرحلة الأخيرة واللي تتجزأ ل4 مناطق. قبل ما تدخل المرحلة لازم تشيل غرض مهم، وهو في أحد المراحل المسبقة، وهو المدفع الصانع للمنصات. بعد ما تحصله أمورك بتكون طيبة. أنت بتواجه المراحل الأخيرة نفس الرؤساء مرة ثانية، بتواجه رؤساء جدد بالكامل في نهاية كل منطقة من المرحلة الأخيرة. الشيء المزعج أن الرئيس الأول في المنطقة الأولى واللي هو يالو ديفل جدا صعب، وهذا أصعب رئيس بالسلسلة على فكرة. المزعج جدا أنه ينقسم لعدة أجزاء وعندك ثواني بسيطة عشان تضرب عينه. انتظر، يبدو أنني يجب أن أتدخل في مراجعاتك مثل كل مرة. هناك خطأ تقني سوف يساعدك في هزيمته. عليك اختيار سلاح البرق، وعندما تقوم بالإطلاق على عينيه مباشرة انتظر إلى أن يقوم البرق بملامسة عينيه. في هذا الوقت اضغط على زر ستارت بشكل متكرر، وسوف يتعرض للضربة في كل ضغطة من زر ستارت وتهزمه بسهولة. أوكي، هذا خطأ تقني جدا مفيد. عموما في رئيس جدا عجبني في أحد المراحل الأخيرة، وهي شخصيتك المستنسخة. وفكرة أنك تضاب شخصية مستنسخة شيء جديد ومميز بذاك الوقت. المهم طبعا يوم توصل في آخر منطقة من المرحلة الأخيرة راح تواجه دكتور ويلي بالنهاية. واجه بسلاح النار أو أي سلاح اللي يريحك وبتغلبه بسهولة وبتختم اللعبة. لو تكلمنا عن عيوب اللعبة، فعيبها الكبير في مناطق المنصات المخفية، هي جدا مزعجة ويبالك تركيز. صح ان صعوبتهم مو كبيرة، بس مرات يكونوا مزعجين. وحتى في منصات متحركة واللي تتطلب توقيت متقن عشان تنط. واخيرا المبالغة في وضع الاشواك واللي يشترونك مباشرة اذا طحت فيهم. بس بشكل عام ميجا مان الجزء الاول يظل جزء ممتاز. ميجا مان 2 او روك مان 2 الجزء الثاني نزل في سنة 1989 من بعد النجاح الكبير للجزء الأول. وللتوضيح نحن ما راح نذكر نفس العناصر الرئيسية عشان ما نطول، بس بنوضح شو الاختلافات والتحسينات اللي طرأت بين كل جزء لأكثر. المهم الجزء الثاني يعتبر المفضل عند أغلب اللاعبين، وهو فعلا جزء ممتاز. هو يستخدم نفس العناصر الجزء الأول مع اختلاف الرؤساء والمراحل والموسيقى. أما على الإضافات والتحسينات الجديدة على الجيم بلاي، الليفل ديزاين صار أحسن من قبل أولا، وثانيا تم إضافة خزانات الطاقة واللي تحصل في المراحل، ودورها أنها تزود طاقتك بشكل كامل وهي جدا مفيدة. ثالثا ضافوا 3 أدوات مساعدة واللي تساعدك أثناء المراحل. ورابعا اللعبة صايرة كريمة بشكل أكبر، بمعنى أن العناصر المساعدة راح تطيح من الأعداء بشكل أكبر. وأخيرا تم إضافة كلمة السر عشان تكمل اللعب يوم تمند اللعبة. بالنسبة للعيوب فهم نفس العيوب الموجودين بالجزء الأول. والعيب الثاني هو رئيس القبل الأخير، هو عبارة عن مدافع ليزرية بالطوفة. الطريقة الوحيدة عشان تدمرهم هو سلاح سي. لازم تدمر الطوفة اللي تحميهم، ولازم تضرب المدفع بنفس السلاح، وعندك بس 7 طلقات لازم ما تضيعهم. إذا غلطت غلطة واحدة بتروح عليك، وإذا مت طبعا بترجع بنفس الذخيرة اللي مت فيها عند الرئيس. يعني صعب عليك انك تجمع الذخيرة من جديد، وبالتالي لازم تكون منتبه. والمشكلة بعد المشاكل التقنية في الجرافيكس بسبب كثرة الأشياء اللي تطلع دفعة واحدة. عموما هالرئيس مش صعب، ومو بنفس صعوبة يالو ديفل من الجزء الأول. بعد ما تعدي هالرئيس ما بتواجه مشاكل في نهاية اللعبة، بتواجه دكتور ويلي ويوم تغلبه بيتوصل لك مثل ما صار مع الجزء الأول. عموما ميجا مان 2 هي الأخرى لعبة ممتازة وأفضل من الأول بدون شك.
ميجا مان 3 أو روك مان 3. الجزء الثالث نزل في سنة 1990 ما بعد نجاح الكبير للجزء الثاني. هم الظاهر ما بين يعطوا بريك حق اللاعبين من السلسلة شوي، أو غالبا اللاعبين متعطشين لجزء جديد أصلا. عموما الجزء الثالث عندي ذكريات حلوة وياه، وبرأيي أشوفه أفضل من الثاني، لكن فيها هفوات وراح نتكلم عنه بعد شوي. طبعا كالعادة الجزء الثالث في نفس عناصر من الأجزاء المسبقة مع اختلاف الموسيقى والمراحل والرؤساء، لكن الإضافة الكبيرة هني هي حركة الانزلاق على الأرض، واللي تخليك تدخل المناطق الضيقة وتشد من بعض الأعداء الضخام، بالإضافة إنه يزيد سرعتك، وهذه إضافة حلوة. ثانيا تقدر تشيل هالمرة 8 خزانات طاقة بدال 4. وأخيرا تم إضافة رش كشخصية مساعدة بدال أدوات مرقمة من الجزء الثاني، وهو حتى مفيد أكثر منهم. الأسلحة الفرعية أفضل من الجزء المسبق برأيي الشخصي، بس خلينا نتكلم عن سلبياته. أول شيء في رئيس مصغر بكل مرحلة وهو بروتومان، وهذا هو الظهور الأول بهالجزء. هو بس ينط ويطلق ويتحرك بكل صوب، وهو رئيس رخيص. المهم العيب الثاني انك بعد ما تغلب الرؤساء الرئيسيين بتواجه روبوتات واسمهم الدوك روبوتس. انت بتلعب نفس المراحل ولكن بصعوبة اكبر مع وجود افخاخ زيادة، ويوم توصل عندهم بتلاحظ ان عندهم قدرات الرؤساء القدامى من الجزء الثاني. مع بعض الصبر بتقدر تغلبهم بعد معاناة طويلة، لانك اذا مت بتبدأ من اول مرحلة، وهذه مبالغة الصراحة. عموما هذه عيوب اللعبة، بس بعدين انت تدخل المراحل الأخيرة وبتلاحظ ان في رئيس قديم رجع مرة ثانية بواحد منهم، اليلو ديفل. لا تقل لي أنك لن تستطيع هزيمته. لا ما عليك انا لعب هالجزء واعرف الخطة، ما عليك مرطيبة. حسنا إذن. طبعا هالمرة بتقدر تغلبه بسبب الخزانات الطاقة، وبعدين بتقدر تمشي حالك لين نهاية اللعبة، مسألة وقت اللي ما تكتشف خطة الرئيس الأخير دكتور ويلي وبتغلبه وبتخلص اللعبة. ميجا مان 4 أو روك مان 4 نزل الجزء الرابع في سنة 1992، وهالمرة تأخر سنتين في أمريكا على عكس النسخة اليابانية اللي نزلت قبلها بسنة. المهم صح ان الجزء الرابع ما نجح بنفس نجاح الأجزاء القبلية، بس مبيعاته ما زالت ممتازة، وما في شيء يمنع انهم يكملون السلسلة. اول شيء بتلاحظون باللعبة انهم حطوا المقاطع السينمائية وطالعة بشكل ممتاز. البرزنتيشن هالمرة تتحسن بشكل كبير، غير هذا الرسوم حتى تحسنت هي الأخرى وصار فيه تفاصيل أكبر. بالإضافة أنهم قدموا شرير جديد لأول مرة بالسلسلة وهو دكتور كوساك. من إضافات الجديدة على الجيم بلاي هو إمكانية شحن الطلقة، هذه إضافة جبارة أخرى، وتقدر تشتري الأعداء اللي يوقفون ورا بعض بسهولة بدل ما تطلق طلقات متتالية. بس طبعا في أعداء أقوى وما يموتون بضربة واحدة من الطلقة المشحونة بالكامل. غير هذا رجعوا الأدوات المساعدة غير شخصية رش. بس لو تكلمنا عن عيوبه، الأسلحة الفرعية مش بروعة الأجزاء القديمة، وما لاحظت عيب ثاني غير هذا. طبعا بالمراحل الأخيرة بتواجه دكتور كوساك، بس بعدين يتضح انه مجبور على الأعمال الشريرة بسبب الدكتور ويلي اللي خطف بنته واجبره على محاربة ميجا مان. طبعا بسبب انقاذ بروتومان لبنت دكتور كوساك أفسد هالشيء مخططات دكتور ويلي. عموما انت بتواجه دكتور ويلي بعدين، وهي مسألة وقت انك تعرف خطته وتغلبه وتخلص اللعبة. الجزء الرابع جيد بشكل عام، بس ما تحسه قدم وايد اشياء باستثناء شحن الطلقة. ميجا مان 5 أو روك مان 5 هالجزء نزل في سنة 1993. شيء طبيعي جدا إن لما اللعبة الشهيرة تنجح يسوون جزء تكميلي حقها. للعلم الجزء هذا كان مفضل عندي كذكريات لأني فوت بعض الأجزاء يمكن تصغير. عموما البرزنتيشن هالمرة مو بروعة الجزء المسبق، لأنهم أدركوا الظاهر إن العبرة في الجيم بلاي. بالنسبة للقصة، دكتور لايت يتعرض لاختطاف من قبل بروتومان. أظني عرفت شو السالفة، وعرفت شو سالفتها أصلا يمكن تصغير. المهم الجيم بلاي ما تحس تطور لذاك الزود، وحتى الليفل ديزاين مو بروعة الأجزاء الماضية.
الميجا باستر صار أقوى بهالجزء، وما تحس إنك بتحتاج الأسلحة الفرعية لهالدرجة. الإضافات اللي حطوها هو الخزان النادر اللي يزود طاقتك ويزود الأسلحة الفرعية بعد. وثاني شيء في روبوت مساعد على شكل طائر واللي اسمه بيت، هذا بيساعدك وايد ضد أحد الرؤساء، وعشان تحصله لازم تجمع كل أحرف ميجا مان بالمراحل. في مناطق تتحكم فيها بجيت سكي بس بشكل طفيف جدا. عدا ذلك هالجزء ما قدم شيء جديد. طبعا يوم توصل للمراحل الأخيرة وتواجه بروتومان يتضح انه مزيف، ويطلع الحقيقي ويكشف هوية المزيف. هالشيء كنت متوقعنه من زمان، لأن أصلا عارفين انها شخصية طيبة. المهم انت بتلعب مراحل الأخيرة ثانية ضد دكتور ويلي، ومع مرور الوقت بتوصل عنده وبتعرف خطته وبتغلبه. أدي هالمشهد بشو يذكركم. على كل حال الجزء الخامس بشكل عام أحسه سهل من أجل اللاعبين العاديين، وهو حتى مش صعب، بس هذا مش معناته انه جزء سيء. هو الآخر جيد وموجه حق اللي ما يبون تجربة معقدة وتعجيزية. ميجا مان 6 أو روكمان 6 آخر جزء نزل على الجهاز نيس، ونزل في سنة 1994، والنسخة اليابانية قبلها بسنة. وهاللعبة تعتبر من الألعاب الأخيرة على الجهاز نيس. الغريب بالموضوع إن ميجا مان إكس على السوبر نينتندو نزلت قبلها بسنة، فما أدري ليش ما نزلوا هالجزء على الجهاز السوبر نينتندو. يمكن عشان ما يشتتون الجمهور بين السلسلتين، الله أعلم. عموما بالنسبة للقصة، هالمرة يابو شري جديد وهو مستر إكس، وعندي إحساس قوي يقول لي إنه مو بشري جديد. الفريد إن الرؤساء اللي تواجههم كل واحد فيهم يمثل دولة معينة، مو بمجرد عناصر من البيئة كعادة السلسلة. أحسهم خلاص استخدموا كل عنصر على كل أرضية. المهم الجزء السادس في نفس العناصر من الجزء الخامس، لكن الإضافات الحلوة هني إنه يقدر يندمج مع رش ويلبس بدلة خاصة. في بدلتين، باور ميجا مان وجيت ميجا مان. باور ميجا مان يستخدم قبضات في الإطلاق على الأعداء ويكسر بعض الجدران، بس عيبه إنه ما يخليك تتزحلق على الأرض، لكنه يظل مفيد جدا. بالنسبة لجيت مان هو يقدر يطير بشكل بسيط جدا وبشكل معقول، مو بلهالدرجة من السوء. الجزء السادس بصراحة حسيته نفس الخامس، مش سهل هو الآخر، ومش لهالدرجة من الصعوبة. هو أفضل من الخامس بشوي. المهم بعد ما تغلب الرؤساء الرئيسيين بتدخل المراحل الأخيرة كالعادة، وبتوصل تدريجيا عند مستر إكس، وبعدين هو يكشف عن هويته مثل ما توقعت. وهالشيء واضح أصلا من مقدمة القصة. أي شخص عادي بيعرف أن هذا الدكتور ويلي بس متنكر. آسف ويلي، بس مرة ثانية تنكر نفس الخلق. عموما المراحل الأخيرة بشكل عام مش بهالدرجة من الصعوبة، وبتعرف خطط الرؤساء ومنهم الرئيس الأخير. بعد ما تغلبه أخيرا ميجا مان شغل مخه وألقى القبض على دكتور ويلي، لأنه دوم يخليه في الأجزاء الماضية. هذا كل شيء بخصوص سداسية ميجا مان على الجهاز نيس. وبصراحة ما أعرف شو أقول. ميجا مان شخصية غبية. ليش؟ لأنه ما يتعلم من أغلاطه، يعني دائما ما يسامح دكتور ويلي ويخليه يشرد. صدق غبي. أنا أقدر أألف قصة حق ميجا مان بس أسميه ميجا مان بطيخ. أقدر أقول مثلا إن في دكتور ألف ناوي يسيطر على العالم، ورؤساء يكونوا مقتبسين من الأكلات هالمرة. خلينا نقول في مكبوس مان وبرياني مان وصالونة لحم مان وشاورما مان وسوشي مان وفلافل مان. يوم توصل المرحلة الأخيرة يتضح أن دكتور ألف مجرد روبوت مصمم من قبل دكتور ويلي، وتواجه هو اللي بالنهاية. ما أدري إيش أقول صراحة. كف عن هذا التدقيق الزائد والسخيف أيها المراجع المعتوه. من يهتم بأمر القصص في ذلك الوقت؟ طالما أن نظام اللعب ما زال ممتازا فهذا كاف. هيا أسرع بمراجعة الأجزاء المتبقية. زين ترينا نسولف بس. ميجا مان 7 أو روكمان 7 أول جزء من السلسلة الأصلية لميجا مان على جهاز 16 بت، وفي نفس الوقت آخر جزء في أمريكا على الأقل. ميجا مان أند بيس نزلت في اليابان فقط،
المهم الجزء السابع نزل في سنة 1995، وحمد لله باخذ بريك من ال8 بت وبنشوف شيء مطور هالمرة. المهم بالنسبة للقصة هم يراون فلاش باك من الجزء السادس، وكيف ميجا مان ألقى القبض على دكتور ويلي أخيرا، وكيف هو بعدين شد من السجن بشكل ما. انت تبدأ اللعبة بالبداية في مرحلة تعريفية، وفي حوارات أكثر هالمرة. الطريف في المقدمة إن في لقطة كوميدية بسيطة، وهي إن ميجا مان يلبس خوذة العمال بالغلط وبعدين يلبس خوذته، زي منهم إنهم يبون يلطفون الجو شوي. للعلم الجزء هذا هو أول ظهور لرول وأوتو، وأول ظهور بعد لبيس. بعد ما تخلص من المرحلة التعريفية بتقدر تختار رؤساء. في 4 منهم بس. طلعوا طيبين. المهم بالنسبة للجيم بلاي فهو نفس الأجزاء الماضية وممتاز جدا كالعادة. تقدر تتزحلق وتشحن طلقتك وتاخذ السلاح الفرعي من رؤساء وتستخدم رش كمساعد. بس خلينا نتكلم عن الإضافات اللي حطوها بهالجزء وشو اللي يخليه مميز عن الأجزاء الماضية. في عنصر جديد تحسب المراحل وهو البرغي، وهذا بمثابة عملة شرائية. في شاشة اختيار رئيس أو المرحلة إذا ضغطت سلكت بتدخل محل عشان تشتري الأغراض المساعدة. المشكلة إنه ما يخبرونك إن في محل باللعبة، وهذا أحد العيوب. المهم الميزة الثانية للرش هي القدرة على الحفر، والميزة الثالثة هي الحروف المخفية اللي لازم تجمعها، وهم عبارة عن كلمة رش. إذا جمعت بكلهم بتحصل بدلة باور ميجا مان من الجزء السادس. الحلو إن باور ميجا مان وجيت ميجا مان مدموجين وما يحتاج تبدل بينهم نفس الجزء الخامس. المهم بعد ما تغلب الرؤساء الأربعة بتدخل المرحلة الأخيرة. يوم تغلب الرئيس في 4 رؤساء زيادة. أوكي فهمت السالفة. الفكرة إنهم ما يبونك تعاني يوم تغلب واحد من رؤساء بمهارتك، وبعدين جاب سلاح فرعي على واحد لما تكتشف نقطة ضعفه. هم اختصروا لك الدرب. عموما السلسلة دائما ما يكون فيها 8 رؤساء رئيسيين. مع ما تكتشف نقاط ضعفهم وتغلبهم بتوصل للمراحل الأخيرة، مسألة وقت وتوصل عند الدكتور ويلي. بعدين أنت بتضاربه بشكلين. الشكل الأخير صعب مقارنة بالأجزاء الماضية، بس عندك خزانة الطاقة في النهاية، ومع مرور الوقت بتغلبه. كالعادة ميجا مان يا أنا بيخليه يشد أو بيخبض عليه وآخرته بيشد من السجن كالعادة. خلينا نشوف. يبدو أنه قد سمع تعليقك الساخر. ميجا مان هدي شوية. أقول لك هدي. أوكي. أيها الغبي. الحمد لله أنا ما صار شيء. المهم ميجا مان الجزء السابع جزء ممتاز ويركز على الاستكشاف بشكل أكبر، ولحد الآن هذا أفضل جزء لعبته رغم أنه مش صعب. ميجا مان 8 أو روكمان 8 أول جزء رئيسي على الأجهزة اللي تستخدم تقنية CD، وفي نفس الوقت آخرهم. ما أدري ليش ميجا مان منحوس شي وصار يحصل بس على جزء واحد من كل جيل على الأقل لحد الآن. المهم اللعبة هالمرة تستخدم مقاطع سينمائية بستايل انمي، وبصراحة طلع بشكل حلو، بس للأسف الشديد التمثيل الصوت الإنجليزي جدا كارثي، واللي خلاني أسوي سكيب حق القصة بكبرها. المهم أنت بتبدأ بمرحلة تعريفية نفس نظام الجزء السابع. الجرافيكس بصراحة ممتاز مقارنة بالسابع، والبيئات طالعة بشكل بديع وملونة وحتى خلفيات، طبعا حتى الانيميشن والحركات. بعد ما تخلص المرحلة التعريفية بتقدر تختار رؤساء. الحين خلي نقول شو الإضافات اللي حطوها بالجزء هذا. أول شيء ميجا مان يقدر يسبح في الماء. ثانيا إذا كنت لابس السلاح الفرعي تقدر تستخدم ميجا باستر في نفس الوقت بدل معاناة التبديل. ثالثا تقدر تستخدم بعض الأسلحة الفرعية كأداة تعلق مو بس كسلاح. رابعا يوم تموت وايد وتخلص منك كل حيوات تقدر تكمل من نقطة التوقف أو التشيك بوينت، والحسن الحظ اللعبة عادلة من هالناحية. خامسا اللعبة فيها ريبلاي فاليو بأنك ترجع للمراحل القديمة وتكتشف الأماكن اللي ما قدرت تدخلها من أول مرة.
الحين خلينا ننتقل للسلبيات. أول شيء رشنيه ما تستفيد منه بشكل كبير. عنده القدرة أن يتحول لدراجة نارية وهي مقبولة إلى حد ما، وعنده القدرة أنه يعطيك الأغراض مساعدة. هذا يعني إن باور ميجا مان غير موجود. نعم غير موجود. ثانيا في مراحل الماية من الجرب المتحرك تلقائي. ما أدري أنا شو قاعد ألعب بالضبط، ميجا مان ولا ارتايب. وغير هذا في مراحل اللي تكون على لوح تزلج، وهذه الأكثر ازعاجا. لازم توقيتك يكون ممتاز ولا بتروح عليك. أنا أريد ألعب مراحل بلاتفورم، مو بشيء يبعدني عن الأجواء الرئيسية. عموما العيب الثالث أن الليفل ديزاين ما حسيته بروعة الأجزاء الماضية برأيي الشخصي، يمكن البعض يختلف وياي. والعيب الرابع أن مشلوا خزانات الطاقة بشكل نهائي. صح أنك إذا خسرت كل حيوات ترجع من نقاط التوقف، وعندك القدرة ما ترش اللي تخليه يرمي أغراض مساعدة، بس بعد خزانات الطاقة عملية أكثر. العيب الخامس والأخير نفس ما ذكرت، تمثيل الصوت الكارثي. اسمعوا بس. But where is Dr. Wily? That's a good question. We may be able to locate another energy emission from the radar room. شو هاللعبة ويا تمثيل الصوت الزبالة؟ لا تفكر حتى في محاولة استفزازي، استمر بالمراجعة فقط. يا عمي انت ما حد يمزح وياك. في مقطع بعد يوم ميجا مان يصارخ بشكل مبالغ فيه من شدة الألم. المهم يوم توصل المراحل الأخيرة بتواجه شوية صعوبة فيهم، وحتى في أماكن مزعجة. يوم توصل لدكتور ويلي بتواجهه بشكلين، والشكل الثاني بيكون تحدي بالنسبة لك لأن ما بيكون عندك خزانة طاقة، لكن رش ما بيقصر وياك إذا بغيت تستخدمه. وطبعا بعد ما تغلبه هو بيتوسع عشان تسامحك كالعادة. وبعدين في شيء غريب، بيقلب ميجا مان لمكان آمن وبتخلص اللعبة. ميجا مان 8 بشكل عام لعبة مقبولة أو جيدة مقارنة بسوابقها. ما أدري بس ما حسيت إنها عطتني ذيك القفزة الكبيرة على عكس السابع. وهي مش لعبة سيئة عموما. سمعت إن نسخة السيجا ساترن أفضل وفيها محتويات حصرية، بس هالي متوفر عندي. يا أخي طلبية ناقصة. المفروض يكون فيه الميجا مان 9 وميجا مان 10. شكله هو خيشة العيش هذا يبي طلبية ناقصة. خلينا نتصل فيه. نباري. ايش تبي حرق التليفون؟ انت شو لابس اول شيء؟ ها؟ تراني شو اسمه؟ نتكلم عن ميجا مان، حلقة يوم ميجا مان نفس ما قلت لك. المهم انت تراك يبي طلبية ناقصة. وين ميجا مان 9 وميجا مان 10؟ لا والله، معقول ما تعرف ان هالجزئين نازلين الشكل الرقمي؟ ها؟ نازلين بشكل رقمي؟ زين انا كيف بدش على الستور؟ بقعد ادش على الستور القديم، كيف بنزلون الحين؟ استلم. كولكشن ميجا مان؟ ليش ما قلت لي في كولكشن نازل بدل ما قاعد اطلب هالمجموعه هذه؟ قاعد اخسر فلوس على الفاضي. انا يجيب على حسب اللي يطلب الزبون، ما متفيق لك الحين. سلام. ما ادري ليش انا منحوس شي. أنا من يجب أن يشعر بالنحس لتواجدي معك في هذه الحلقة. المهم ميجا مان 9 او روكمان 9. لحظة، اللعبة 8 بت؟ يمكن هني بس 8 بت. خلينا نشوف. حتى الجيم بلاي 8 بت؟ وفوق هذا ما تقدر تشحن طلقتك او حتى تتزحلق؟ شو اللي خلاهم يستخدموا هالاسلوب؟ ليش ما يواكبون تطور؟ معقول اللعبة 8 بت؟ شو قاعدين يفكرون هذيل؟ يا لك من شديد التذمر. فكرة الجزء التاسع هو إعادة السلسلة إلى أصلها وكلاسيكيتها، وهي موجهة بالمقام الأول لمحبي السلسلة أولا، وثانيا هي مقتبسة بشكل رئيسي من الأجزاء الأولية والتي لا تحتوي على خاصية شحن الطلقة والانزلاق. من المعروف أن الجزء الثاني هو المفضل لدى أغلب اللاعبين وأنا أيضا، ولهذا الجزء التاسع مقتبس منه. كف عن التذمر واستمر بالمراجعة.
اوكي. طبعا معروف ان سلسلة ميجا مان من بعد الثامن نامت في سبات عميق، ورجعت على أجهزة البلاي ستيشن 3 والاكس بوكس 360 والوي. ونفس ما ذكر راوي، هي عودة للكلاسيكية والاصل اللي كانت عليه، بس نحن تعودنا على الاشياء البديهية نفس شحن طاقة والانزلاق. المهم الجزء التاسع صعب وفيه تحدي عكس الاجزاء القديمة، لكنه مش صعب بشكل تعجيزي، وهذا يعتمد على نوعية اللاعب نفسه. لازم تتعلم من اغلاطك كالعادة. الجرافيكس حلو بشكل عام والساوند تراك جدا ممتاز، بس اللعبة بصراحة ما قدمت اضافات كبيرة، بس اللاعبين ما حسوا بالنقص لان هالجزء نزل بعد تقريبا اكثر من 10 سنوات من الجزء الثامن، وبالتالي ما بيحسون، عكسي انا ككوني في ماراثون السلسلة. عموما تقدر انت تاخذ السلاح الفرعي من الاعداء، ولاول مرة ضافوا رئيس انثوي، والاسلحة الفرعية ممتازة ومفيدة معظم الاوقات، وفي حتى محل تشتري من الاغراض، والحمد لله انهم رجعوا خزانة الطاقة. تقدر تستخدم رش وهو مفيد هالمرة، لكن باور ميجا مان غير موجود، وتعرفون السبب واللي ذكرناه في البداية. المهم الرتم كالعادة، اغلب رؤساء 8 وبعدين ادخل المراحل الأخيرة وواجه دكتور ويلي. الطريف بهالجزء انك يوم تغلب دكتور ويلي في النهاية ميجا مان يراوي فلاش باك يمكن يترجاه عشان ينغزه. هذه احسها اقوى من القاء القبض عليه. بس عموما دكتور ويلي يردها عليه يوم يراويه دكتور لايت المحتجز ويطلع دمية صاعقة، وبعدين بيشرد وبروتومان بينقذ ميجا مان وتخلص اللعبة. للعلم تقدر تلعب بروتومان كشخصية سرية، وفوق هذا عنده قدرة على شحن الطلقة والانزلاق، يعني عنده قدرات حصرية بس دفاع ضعيف. وقبل كان في حزمة تشتريها، بس في الليجاسي كوليكشن هو يكون شخصية سرية. ميجا مان 9 بصراحة اللعبة ممتازة، واشوفها حتى احسن من الجزء الثامن، وهي فعلا بمستوى الاجزاء الكلاسيكية لكنها موجهة حق المحترفين اكثر. ميجا مان 10 او روك مان 10 بعد النجاح الكبير للجزء التاسع، كابكوم كملتها مع الاصدار العاشر للسلسلة، وصدر على نفس الأجهزة اللي صدر عليها الجزء التاسع، وهو الآخر 8 بت، وعلى نفس النهج للأجزاء الكلاسيكية. هو الآخر صعب وفي تحدي، بس المميز بهالجزء انك تقدر تلعب شخصيتين، ميجا مان وبروتومان. اذا انت تحب الستايل الكلاسيكي اختار ميجا مان، اما اذا انت تحب الستايل الحديث نفس امكانيات شحن الطلقة والانزلاق فاختار بروتومان. شيء حلو انهم يحاولون يراضون الجمهورين. الجيم بلاي ما زال طبعا مثل ما هو، القفز على المنصات والرماية، وحتى الأسلحة الفرعية الأخرى مفيدة. اللعبة بشكل عام نفس مستوى الجزء التاسع، وهذا الشيء جيد. إذا أنت لاعب بمستوى متواضع لا تحاتي، حطوا لك مستويات الصعوبة وتقدر تلعبها على مستوى السهل. المميز بعد انك تقدر تطلع شخصية سرية وهي بيس، ميزته انه يقدر يطلق لعدة اتجاهات، ويقدر يسوي حركة الدفاع مثل اللي نشوفه بسلسلة ميجا مان اكس، ويقدر يندمج ويا الذيب الآلي ماله تريبل. هذه الخاصية تعوضك عن غياب باور ميجا مان. خلينا نتكلم عن المراحل الأخيرة. المراحل الأخيرة بتمشي حالك فيها مع شوي صبر. يوم توصل لدكتور ويلي بتكون مواجهته سهلة، وبتعرف تميز أصلي من المزيف. بعد ما تغلبه هو بيتوسل للمرة مليون، بس بيه مرض، وبيضطر ميجا مان يوديه المستشفى، ومن هناك انتوا تخمنوا شو بيصير بالضبط، ما يحتاج أقول. عموما بهذه الطريقة وصل لنهاية ماراثون ميجا مان. أغلب الأجزاء طبعا ممتازة، وبعضهم جيد أو مقبول، لكن السلسلة ككل ممتازة. شخصيا أكثر جزء حبيته هو السابع، هو أقل تعقيدا وفيه استكشاف، والليفل ديزاين فيه حلو، وصعوبته معقولة ومو بتعجيزية. لكن اللي حاب يبدأ بالسلسلة يقدر يبدأ مع الجزء الثاني، فيه تحدي جيد، والليفل ديزاين فيه ممتاز هو الآخر، وحتى الساوند تراك جبار. صح اني فضلت بعض الأجزاء الكلاسيكية عليه، لكن في النهاية هذا يمثل رأيي، وانتوا احكموا من تجربتكم الخاصة. خلصنا من سلسلة ميجا مان، وهي بصراحة سلسلة جبارة واسطورية، وهي شخصية ما تقل مقاما من الشخصيات البلاتفورم الثانية. شكرا على المشاهدة ومع السلامة. الآن وصلت أيها الكسول. فكرة انت الثاني، طلبية تأخرت. حسنا، ضعها هنا فقط، وسنتركها للحلقة القادمة. اوكي.